غدا عندنا واحد المباراة اللي هي صعيبة ضد المنتخب المغربي، وكنظن ان هذه الاهمية ديال المباراة اكثر من المنتخب الاول. علاش؟ لان في المونديال اقل من 17 سنة، والمباراة اللي في الدور 16، دور خروج المغلوب امام واحد الفريق اللي ديما ما كنجبروه في البطولة هذه، عنده واحد الادوار اللي كيكون مقدمه في هذه البطولة هذه. بحال مثلا في 2023 كان هو ثالث البطوله، فاز على الارجنتين في المركز تحديد المركز الثالث والرابع، وكذلك هو اللي قصانا من هذه البطولة هذه في دور الثمانية 1-0. ولكن حنا اخر مباراة لعبنا معاه في كاس افريقيا في ال finale دينا له اللقب بركلات الترجيح 4-2. ولكن هو تا هو المنتخب المالي في 2017 كان هو رابع هذه البطولة هذه، وفي 2015 كان هو وصيف امام المنتخب النيجيري في هذه البطولة ديك كاس العالم اقل من 17 سنة. لكن كما كنقولوا حنا الحظوظ ديالنا كاينه امام المنتخب المالي، لما لا؟ حنا تايقين في الدراري يجيبوا ان شاء الله التاهل الى دور الثمانية من كاس العالم اقل من 17 سنة، كما داروها مع امريكا وكما داروها مع كاليدونيا، لما لا ما يعاودوهاش مع المنتخب المالي الاقل من 17 سنه. وكل الحب وكل التوفيق لاسود الاطلس او الاشبال اقل من 17 سنه.